Yo، واش المرضيين واش المرضيات، معكم راضي in another video. كنعتذر على هاد التاخر وهاد التعطل اللي درت. راه غير الاسباب اسباب. عارف راسي عزيز عندكم. وتسير. ياك اختي عزيز عندك؟ ما بيديش غادي نمشي. هي الاولى، نوض، جالس كدير؟ عارضين عليك، مصيفط لك عوده عرقانه تقعد. المهم ما عليناش، اليوم جينا فيديو جديد كما شفتوا في ال miniature. غادي نهضروا على واحد الموضوع اللي هو الدار المغربية بصفة عامه. حنا المغاربة كاملين تقريبا عايشين نفس الطفوله، شوف بحال عايشين في دار وحده اللي هي المغرب ومقسمينها غير الحيوط بحال كتي بيت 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 بيت. اما راه فاش كتقول شي واحد شي حاجة كيقول لك حتى انا، هاد حتى انا ما بغاتش تدخل ليا لهاد الراس. واش كاملين عندنا نفس الوالدين عندنا؟ oh shit man. نقية l'anglais، نقية. ناري l'anglais. كتقول لي راه يلا تناقشت مع الوالد، كيقول لك حتى انا. اليوم درنا الرفيق، حتى انا. يلا دخلت، حتى انا. الله، لا اله الا الله، لا اله الا الله. شحال زعما درت انا وما درتيهاش انت؟ زعما هادي ما كايناش ياك، لا يمكن. داكشي علاش في هاد الفيديو هذا طبعا غادي نناقشوا بعض الامور اللي متشاركه بيناتنا، ناري العربية مش كرفة، اللي مشتركة بيناتنا. ديك ال like راه شفتك باقي ما درتيهاش، وال subscribe. زعما 500 abonnés في اقرب وقت ان شاء الله. خاصني نزيدها هنا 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 هنا. الناس القدام ولا اللي يعرفوا قصة تاعي ان شاء الله. واحد الحاجة بعدا يقدر اغلبية نحدد لكم الفئة بالضبط علاش كنهضر. الا كنتي من النوع اللي بحالي، فاش كيقول لكم راني مضطر يلاه تعشى، كتقول لهم ما فيهاش الجوع، حيت ما فيكش الجوع ديك الساعة. ما كيجيك الجوع حتى 2 الليل، 3 الليل، يلا كتبغي تنوض، يلا تهز الكاس شي موس تصاوب الخوش، خاص مالين الدار كاملين يسيقوا لك الخبار. هذه دي بعدا ما بغاش تفهم ليا علاش انا بالضبط هما ملي كينوضوا الكوزينة شي كنكون مغيب، خاصني نحرك شي كاسرونه، ديك كاسرونه كتبدا تشطح شقاف قرق لها في بوم زديد الليل. تنوض امي كتبدا تنقرا عاوتاني، ما بغيت والو، بغيت نجرب، طلعت تكمش. واحد نانيت في الكوزينة، عاوتاني واحد ال plan ما بغاش يتفهم ليا علاش ملي كتهرس شي حاجة في الكوزينة وكتكون امك اللي مهرساها او لا باك، هانيه كتسمع كلمة وحده دا البلا والباس، ولكن انت بالضبط او لا انا بالضبط الا هرسناه داك النهار غادي يدوز كحل. انت والنسبه تاع الفرحة ديال امك فين واصله او لا العصا ديالها فين واصله. امك فرحانة يقدر دوزها لك بواحد شوية النقير، واش انت قلت لك لما عطيهم بالتيساع وكا وكا دازت، تلاقيتي معاه اصلا طالع عليها الدم برا. الدار المغربية طبعا كيكون باك شاد شي تليفون شي والتلفازه كتعاود فيها المرة العاشرة، دابا المرة العاشرة، المرة العاشرة كيكون باك شاد télécommande كيتفرج في التلفازه شي فيلم اخبار، ماشي كيبان لك باك راه مشى، يلاه كدير ديك la télécommande كتسمع لك كيبان هو ناعس ناعس صافي مغيب، يلاه كتبغي تهز télécommande حيدي يديك. ثالث مشكل عاوتاني، وهذا حتى هادشي اللي عاود لكم انايا، الا جيت نقول لكم ما كتفهمش ليا راه ما كيتفهمش كامل، الحياة ديالي ما مفهوماش اصلا. علاش حتى كنبغي نمشي للطواليت عزكم الله، ولا حتى كندخل هنا بالضبط عاد كيجيك دق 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 دق، اش كدير؟ كندير كيكة تاع الشكلاط، يلا لقيتني قديت واحد les crêpes، يا سلام. الناس في الطواليت راه باش كيديروا اعزكم الله بعدا شوية الصوت على هاد الصوب هذا، زعما ما تخليش واحد commentaire واحد like، راه واقيلا نسيتيها، الا درتيها راه معلم. المهم كيما قلت لكم حتى كتدخل انت بالضبط عاد كيبداو عليك اش كدير اش ما كدير، اولا سربي خرج راه بينا ندخلو. ها shit here we go again. ندخل باقي ويا يجري ويليام. اصلا ساكن معاهم. وجاتني في شكل وبالرجله غبرنا على اليوتيوب. Ça fait longtemps، longtemps، وقت طويل. Le français من بين الحوايج عاوتاني اللي كاينين في العائلات المغربية والاسرة المغربيه، خصوصا في الدار، هي شي حوايج فاش كيبغيو يكبروك بزاف. نوض تسخر، راك انت اللي كبير كا، دابا حيت انا كبير في الدار انت اللي كبير كا، سير تسخر. دوك لك جنب، بغيت نخرج مع الدراري نسافر وباقي صغير. اودي ديك يلا قلت لك باقي صغير، قص الارض كاع ما بينك تسخر، باقي صغير. داكشي اللي بغاو هما راك كبير فيه، داكشي اللي بغيتي انت راك باقي صغير، زعما والو. هادي الحوايج اللي ما كيتفهموش ليا في الدار هي راه كتكون يلا بغيتي تريح، فهمتي، راه كتدخل البيت ما كيقول لك والو، يلا كدير. دابا انت جاي مثلا يلا كديرهم، راه كتشوف فيهم زعما قبل ما تريح ياك ما يقول لك شي واحد نوض ولا يلا كديرهم. سير جيب له واحد كاس الماء. هادي والله راه شي حوايج وبزاف، اقسم بالله حتى بزاف. واحد البوطه سبحان الله العلي العظيم امتى كتجيك، غير كتكون راجع من شي ماتش، جاي مدقدق مسخسخ من برا، امك ابي نوض ولدي عمر لي البوطه، ما عندك ما دير، تخليه تجيب لك البوطه. الا خويا كان عندك هاد بلاتي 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 كارت البوطه، بلاتي نحيدو هاد النظرة سيدي. كاين شي نساء بعض الامهات كتلقى ولادهم قدهم قد الشغل، راك بنادم كبير عليهم، فهمتي، راه كنعرفهم مجموعين في شي coin تيتكيفو شي لعبه، المهم غابرين. انت قدام الدار عام مسخر، ابا ولدي جيب لي البوطه، وداك داك المشومر ديال ولدك اش كيدير، اش كيدير؟ لاش والديه اللي ما غاديش ينفعك وكتحشم منها وكتبغيش تقول لا حيت ما مربيش على اتي ديك، لا ما مربينش عليها. نهار غادي تعلم تقول لا غتعيش مرتاح في حياتك. وكتمشي انت كتجيب البوطه على والدك وسعدك، اش كدير؟ كتسنى، اش كتسنى؟ تسمع الله يرحم الوالدين سير قلب على داركم. اخوان طلاو من هنا الله اعلم، والله ما عرفت ندير الفيديو علاش، راه اصلا البيت باقي كيتقاد. اول حاجة خلاتني نغبر عليكم، فهمتي، وخدام. الفيديو الجاي راه داخل فيه شي plan هكا، المهم فيه واحد شوية تاع vlog، شوية تاع story، و سلسلة جديدة باش ما حدش يبطل الهضرة. ال plan اللي غادي يولي في يوتيوب هو نبقى نحط لكم فيديوهات في des playlists، playlist زعما بحال كتي خانات، فهمتي، نقسموهم. هاد السلسلات اللي غادي نبقى ندير مثلا سلسلة الضحك، المهم غالبا باش ندير reaction صعيب، ماشي صعيب ولكن زعما باقي ما دخلش ليا راسي، ماشي هذا هو المحتوى اللي بغيت ندير. ال plan ما فيه كاين واحد شوية تاع الثقافة، البلانات اللي كيكونوا بين قوسين، دايرين واحد الجدل بحال ال sujet اللي كنت هضرت عليه، بحال المنتخب كتجي ضرب واحد ال saison كيكون شي جنب البلاها نبقاو نهضروا عليها، فهمتوا؟ هادشي نقسمو لكم وغادي نرجع للمحتوى الاول ديالي اللي هو القصص اللي كنرتاح فيه، فهمتي؟ راه شوف جايكم بشي قصص ان شاء الله الا بغى الله اللي هربانين. ال plan ما فيه هو يلاه كنقاد ال setup، ماشي تسمعوا نقاد ال setup، تخيلوا غدا نحط لكم شي وحش gamer هنا والضوا والعافية، والو بريكولات، فهمتي، على قد فلوسنا على قد جيبنا. خاصني مايك، غنجيبو مايك ان شاء الله، راه كنسجل لكم غير بمايك تاع التليفون قبلوا على مكان. ايوا كان معاكم الراضي، تسناو الفيديو الجاي اللي غادي يكون حسن ان شاء الله. هذا درت لكم زعما راه باقي عايشين. ديك ال subscribe طلاو، لا طلاو ما عجبتنيش، طلاو.